أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. صدق الله.